هسه علي جرب ميجا، ترى ميجا نزل بوس. هذه بنت. 2000 بس، 2000 بس، 2000 بس، 2000. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، معاكم اسحاق، رجعنا لكم بمقطع جديد من عالم البوكيمون. هذه الحلقة ان شاء الله بنضارب ال boss. شوف التحدي اللي فوق اللي على اليمين boss، انا ناوي عليه وناوي على البوسات باختصار هذه الحلقة. زين لو تشوف في اشياء واجد سويتها خلف الكواليس اللي هي هذا واحد حلو. انا ما قلت لكم شوفوا يا اخي كان في شيء كذاك في الحلقة الماضية لو تتذكروا، يمكن بحط لقطة هنا. زين هذا الحبيب طلع يطلق كذا، شوف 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 قتله. هذا يطلق حلو. زين نروح اللي بعده. هذا شفتوه وهذا شفتوه هذا شفتوه، هذا ما شفتوه صح؟ هذا طيران يا حبيبي، تعال. وما لازم متحمس صاحك بعيد عني. هذا طيران، شوف شوف عالم البال من فوق، شوف. لكن stamina تطيح، يوم تطيح stamina خلاص. الله العظيم هذا مشكلته الوحيدة يعني. بس انا شايف boss هنا. هذا لحظة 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 لحظة، طب عادي ها، ما انت النية لكن تجي في طريقي يعني. هذا healer تقريبا، هذيك healer. زين يعني شفت عنها، انا كنت ادورها اصلا طلعت قدامي سبحان الله. تعالي عادي يا اخي، طير. okay هذه تقريبا healer، خليني اتاكد. ما تضارب حتى، والله ما تضارب. شوفوا يلا خلينا نفتح هنا ونتاكد. هنا يا هذه هي لا، شوف medical production فيها، عندها ال plant وعندها hand work وعندها ال lamping وعندها ال medical production وعندها gathering. هذه رهيبة، انا دورها كنت على فكرة. في هنا boss حلو، انا جاي عشانه. كاك تكون سريع مرة فنان. هذا ال boss حاق مالك. الحين جيب لي هذا، يلا مواجهة ال boss. ها هذا ما هو اظني ما تحدي، لكن بنروح اللي موجود في التحدي بنروح له. نحاول مسكه، نستخدم ال mega صنعتها في خلف الكواليس. oh my god بجيبك والله. هسه علي جرب ال mega، ترى ال mega تخيل يجي والله جاء boss first kill. كفو والله كفو. ايش اعطاني؟ اعطاني هذه اللي هو four، اعطاني هذه دورها والله. اقول كيف اجيبها؟ شوف قال الليل، خلينا نرجع البيت عشان نروح على ال boss اللي بعده. okay وكذا وصلنا، خلينا ننام شوية. اراويكم فوائد ال medical. هذا ال boss ابى اقربه يا اخي. وين اخليه؟ الغزال؟ اي بال medical بدله هذا. اشوف وينه. لا تروح هناك. راح على ال lamping، انا ابغى غنى حلها. اي لا طيبة. انا ابغاك حل شيء تروح حل شيء ثاني. اشوف جي هنا هنا اشتغل. نشتغل. روح، وين راح ذا؟ اي اي الله، كيف في طريقة اسوي له؟ والله ما اعرف كيف. بشوف اذا في طريقة kick، يعني كاني اوجههم ولا شيء. زين ابى اشوف ال boss انا. المفروض ال boss قوي يعني. لحظة لحظة، من ده؟ اول ما اشوفه، والله اول ما اشوفه. وش ده؟ تعال اشوف انت. ضربني. اجي حلو. انا اشوف هذا بعد ما اجي هذاك. اضرب لي واحد. طب اوه شوف كم ضربة ذا عنده. عنده جليد، عنده ذيك، وضرباته سريعة والله، ضربات سريعة. تعال اعطيه 400. والله ودع. قرب هذا. يجمد ويعبي شيل، ما طبيعي والله ذا البوس، سهيب والله. تعال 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 boss، تعال صديقي، انت خلاص. زين نحن صدنا واحد تو، ابغى اشوف ايش فايدته. ماشي عادي عادي جدا. هنقربه بس على السريع، وبقرب هذه بعد، يعني اقرب اشوفه كيف. خانة طبيعي طبيعي. ليش ما تضرب؟ زين هذا ضربي. اوكي ضرب كل حد تقريبا عنده ضربة، وبعد بس. اوكي ما اشوف واجد عنده. نشوف هذا. هو هو يضرب هوا بس. لكن شوف ال boss، شوف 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 ال boss مرة ثانية. موت حبيبي. والله ما يصيرك سالفة. خلا خلا هنروح نشوف ال boss وين. ال boss اللي اعرف عنه انا هو تقريبا هو شو defeated حبيبي والله. زين ال boss تقريبا هذا الصوت. اوكي حصلت. احسن شيء في الطيران تعرفوا ايش؟ ما احس ما تستكشف، لا هذا الصناديق ادب والله. صح تحصل لك gold، تحصل لك مفاتيح، تحصل لك arrows، تحصل لك اشياء واجد. وش حصلت؟ ديك عند ذيلا. انا قرب اصيدهم. قرب على ال mega. شوف لو ما انصاد على ال mega ما بقرب صراحة. خلاص خلاص جيب جيب جيب. Release the ball. ايش فايته ذا؟ جبته معاي، جبته معاي والله. تاكاتوكو. ايش ذا الاسم؟ ساعة بال اهم شي. انا على بالي اصيده يعني كذاك. زين هذا ال tower حلو، المفروض هنا في boss. في حركة لا تسوي كاكا. كلهم جوعانين اليوم. هذا ال tower شوف. نروح نضرب ال boss. ايش سويت انا؟ يخوك tower. هلا تعال. جاهزين؟ ما جاهز صراحة. تعال خلا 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 خلا، ما عندنا وقت حالك. دعسنا ذاك ال boss، بدعسك انت بعد. ايش ال boss؟ هذه بنت. شوف الحركة حبيب. تحمست والله تحمست. okay ها زي و جاسبل نزل. اين راح؟ لازم نندس. شوف اللي عارفه لازم نزل بس هيك. الهي تلهي كل مرة مع بال. ايوه التجميد حلو حلو حلو. يبي يضرب ضربة قاضية كذاك. نزل هذا بدله. قاعد فوق هنا. ضرب. حبيبي الرشاش ما يودر. شت. اعطيني هيل ولا اي شيء. oh my god قوي والله. والله قوي. روح. لا قتلتني. لا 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 والله again، والله again ما اخليها. يلا round 2 يلا. روح. okay ركز بس، ركز على heal اسحاق. ضربتني. Nice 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 nice. Oh my god. غير. فيها اضرب. ايوه طير. هذا احسن شيء عندي تو. اضرب اضرب. ايوه حبيب والله بساعدها. ماتت؟ لا تقول ماتت. My god طيط يسحق. قسمنا 10 20. لا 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 لا. بيجمع بس حاله على ذيك. ضرب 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 ضرب. ايوه اعطيها. 15 15. ايوه ايوه حلو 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 والله حلو والله مأدين احنا ترى. 10 بس، بقى 10، 10 باقي بس. اخ اخ. اي اي قاعدين هنا. لا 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 تجيني لا تجيني لا تجيني لا تجيني. يو ضيعت ضربتها. قريب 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 بسرعة. لا انت okay okay okay. 2000 بس، 2000 بس، 2000 بس، 2000 بس، 2000. اضرب. قل عن 1000. Yes yes حبيب حبيب والله. ادب ادب ادب. ابلعي. خلصت التحدي. وش عطوني؟ الو بس بس كذاك، ما في شيء ثاني؟ عطوني هذا ال points، عطوني ال points النادرة ذيلا. وش اسوي فيهن؟ Egg، خلينا نفتح هذا مال تفقيس البيض، وهذا small bag، small feed bag ما ابغى. Grappler gun كل حد يمدحه، انا فتحه. وش هذا؟ Ball. وش هذا؟ ما اعرف والله. Mega mega mega، منين طلعت لي انت؟ والله لفلت، شوف فتحت هذا، فتحت هذا، وفتحت مال جليد والمزرعة. وش اللي فتحته انا؟ Large toolbox. قاعدة؟ وش اسوي؟ ما ظل يعني هنا؟ ليش اسوي سقادة؟ يمكن زينة بس. حبيب stone، قدر من stone تو. والله nice. اهم شي تم الدعس حبيبي، تم الدعس. مرة ثانية ما تقص تسوي لي تحدي وكذاك. ما اعطوني اياه، حرام ما يعطوني اياه. والله حرام ما يعطوني اياه. دعست اهم شي. جبت هذا ما اعرف وش، لكن قوي والله قوي صراحة. وش ذا يسوي؟ يساعد مو يعني لو مثلا بس هذا مو تسوي انت ضرب بس. ايه ينفقر ذا ومات. ايه قنبلة. لكن كيف دمجه؟ عسى اسطوري يعني. كذاك تم دعس ال boss حبيبي. اتمنى انكم استمتعتوا في المقطع. اوه لحظة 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 لحظة، لا هذا يستهين فينا. لحظة قبل على نهي، لحظة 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 لحظة، ما يستهين هنا احنا كذاك. طيب تعال رن القرص الحرب. Attack. وينهم؟ تعال ما يحتاج لا نسوي سالف. مات. يحتاج؟ والله كنت بغى امسكه والله. والله انا اشوف اختبصت صراحة، لكن هم ادوا ووفوا يعني. دعسوكم، اعطونا 8، حلو، هجموا علينا كل يوم اذا تعطونا كذاك. كنت بغى امسك واحد منهم يا اخي. دعسناهم اهم شيء. سويناكم دعس على الخفيف. هذاك مريض، هذاك لازم نصنع له علاجات حاله. العلاج بس اللي ما يعرف يعني انه لازم تصنع هذا. شوف عندك، okay، لازم تصنع واحد، هذا اثنين، ثلاثة، على حسب المرض اللي عنده. اذا weakened نفس هذا يحتاج هذه، هذاك الخنزير. زين، اذا كان عنده ulcer ولا fracture يحتاج هذه. اذا كان عنده cold ولا sprain يحتاج هذه. بس عاد ذا بعدين تفتحهن. لحد الحين ما حصلت انا وش كيف تسوي فيهن يعني. زين، وكذا وصلنا نهاية المقطع. لا تنسونا بال like والاشتراك. كان معكم اسحاق، سلام.